صح. لا، ما السؤال. نعرفش. لا لا لا، sans commentaire، sans commentaire. شوف، نخلوا الادويه نخلوا الاهل الاختصاص. انا ما نعقبش على واش قال بوناطير، ما نعقبش، مانيش طبيب وما نعقبش، ونخلوا موضوع الادويه، نخلوا الناس المختصين يتكلموا الادويه ان شاء الله كي يقول. لا، هو موش مختص، ولكن قال باللي هناك مختصين اللي معاه. الصحة يدير raison de plus. انا ما نسمع نعقب، ما مانيش مختص في الامور الادويه. ان شاء الله كي المنظمة العالمية للصحة تلقى الادوية راح توصل للجزائر.